السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأعزاء بريب 1 في تاني حلقات المراجعة النهائية الخاصة بالماث. معاكم مستر سيد عبد الرحمن. النهاردة إن شاء الله هنعمل ريفيجن كاملة على الجيومتري. في الفيديو اللي فاتت احنا عملنا ريفيجن على الالجبرا كلها. لو انت ما شفتش الفيديو ده تقدر تشوفه من خلال الاي اللي هتظهر على الشاشة من فوق دلوقتي، وكمان تقدر تحمل الشيت بتاع الفيديو وشيت الريفيجن اللي هتلاقيه في صندوق الوصف في نفس اللينك. طيب النهارده ان شاء الله هنعمل ريفيجن كامله على الجيومتري. الشيت ده هتقدر تلاقيه فين؟ برضه هتلاقيه في مكانين. المكان الاول هو في صندوق الوصف تحت الفيديو، المكان التاني في قناه التليجرام اللي برضه هتلاقي اللينك بتاعها موجود في صندوق الوصف. طيب الشيت ده عبارة عن ايه؟ الشيت ده عبارة عن اول حاجة هو السامري الخاص بالجيومتري كلها، بلس الثيرمز، بلس الكولوري بتاعتي، بلس الترانسفورميشن واي لو واي رولز انت محتاجها. فاول بيبرز او اول حاجة في الشيتس هتلاقيها موجودة هي السامري الخاص بكل الجيومتري. تمام. طيب تعالى بقى نبدأ نخش كده مع بعض في الكويشنز بتاعتنا. أول كويشن معانا هو choose the correct answer. Number 1 the sum of measure of exterior angle of triangle. طبعا طالما قال لي exterior لأي بوليجون تبقى 360. exterior لأي بوليجون 360. أما لو قلت interior angles للتراينجل تبقى 180. Number 2 the diagonals are equal in length and not perpendicular. هما equal بس not perpendicular يبقى ده rectangle. طب لو قلت لك perpendicular بس not equal يبقى ده rhombus. طب equal and perpendicular يبقى ده square. Number 3 the measure of each angle of the regular pentagon. أنا هنا محتاج الميجر بتاعت الانجل، فقلنا بنعمل n minus ال 2 time ال 180 over ال n. فال n هنا هو ال 5 minus ال 2 عشان ده بنتاجون multiply ال 180 over ال 5. لما اعمل لهم calculate هيطلع معايا ب 108 degree. Number 4 the image of point 35 by rotation about the origin point itself is itself. طلعت ايه؟ الروتيشن طلعت ايه؟ itself، يعني طلعت ب 3 و 5 اللي هو ده كنا بنقول عليه identity rotation. يبقى الميجر بتاعت الانجل اوف روتيشن از وات؟ طبعا 360. يبقى لما تطلع لي البوينت itself اللي هو الايدنتيتي روتيشن يبقى ده كده بالنسبه لي يبقى الميجر بتاعتها تبقى 360. Number 5 the triangle has at least 2 acute angle. أي triangle has at least 2 acute angle. Number 6 the image of point 3 negative 2 by reflection on y axis. طالما هعمل reflection on y axis يبقى اعمل change the sign of x. فهنا 3 تبقى negative 3 و negative 2 يبقى negative 3 و negative 2. Number 7 the image of the point negative 1 3 by translation 4 و negative 2. انا هنا عاوز اعمل الترانسليشن يبقى هعمل بلس لل2 بوينتس بتاعتي يبقى negative 1 و 4 يبقى 3 و 3 بلس negative 2 تبقى 1 يبقى 3 and 1. اوكي تمام. تعالى كده نخش على question 8. في question 8 هنا بيقول لي عندك the measure of exterior angle of equilateral triangle. خلي بالك بقى انا مش عاوز السم بتاع الاكستيريور عشان مش حد يقول لي 360. ما انت لسه قايلها فوق يا مستر. لا اللي فوق كانت السم بتاعت الميجر اوف exterior angle، انما هنا انا عاوز الميجر بتاعت الاكستيريور انجل. لمين؟ للايكويلاترال تراينجل. طب هي الميجر بكام يا مستر؟ ما احنا عارفين ان الايكويلاترال triangle each angle equal 60 degree. يبقى ال exterior angle هي sum بتاع two non-adjacent angle، ف 60 plus 60 يبقى 120 degree. Number 9
in a parallelogram if the adjacent sides are equal in length. انا عندي parallelogram، الباراليلوجرام ده في عندي two adjacent sides are equal. This shape is called what? Is called rhombus. ايه ده ليه؟ قال لي لان انا دلوقتي لو انا قلت في الباراليلوجرام has one right angle يبقى ده rectangle. طب parallelogram has one right angle and the two adjacent sides are equal يبقى ده square. يبقى في rhombus هقول adjacent sides are equal، في الريكتانجل هقول has one right angle، في السكوير هعمل التو conditions مع بعض. طيب number 10 the length of line segment joining the midpoints of two sides of triangle equals space the third side. عشان ناس كتيرة ما بتحفظ الثيرمز اللي عليها، مش محتاج تحفظ الثيرم، انت محتاج تحفظ 3 words. لما اقول لك line segment، لما اقول لك the length of line segment، لما اقول لك ray، لما اقول لك line segment يبقى هتقول لي بيعمل parallel to third side، يبقى parallel لمين؟ للثيرد side. طب اللينث هيبقى equal half of length of third side. طيب ray يبقى هيعمل لي bisect للثيرد side. يبقى تاني line segment يبقى هتقول لي parallel to third side. lines the length of line segment هيبقى equal half of the length of third side. ray يبقى bisect للثيرد side، فهنا بيقول لك the length of line segment يبقى half للثيرد side. اوكي، يبقى مش محتاج تحفظ كل الثيرمز، انت محتاج تحفظ 3 words بس كأنهم key بالنسبة لك. تمام، تعال نشوف question number 11. The image of point 3 negative 4 by rotation around the origin point with an angle of measure 90 degree. يعني انا عاوز اعمل روتيشن بانجل بكام؟ ب 90. فاول حاجه تعملها تعمل exchange نيجاتيف 4 و 3، وبعد ما تعمل exchange لو ال 90 دي بوزيتيف يبقى هتعمل تشينج للفيرست ساين تبقى 4 و 3، لو هي النيجاتيف 90 يبقى تعمل تشينج للساين اوف سكند 1 تبقى نيجاتيف 3. اوكي تمام، كل ده برضو هتلاقيه موجود في السامري اللي موجود فوق معاك. طيب نمبر 12 in the opposite figure انا هنا عاوز اعمل area of shadowed part. طيب الاريا of shadowed part دي نعملها ازاي؟ قال لي بيقول لي space the total area of the shape. اول حاجه هنا انت عندك السكوير ده معمول له divided ل 4 parts والبارت ده معمول له divided ل 2 parts، يبقى هتيجي عند كل سكوير تعمله divided ل 2 parts برضه. ليه؟ عشان يبقوا كلهم same، فبقى عندك كده 1 2 3 parts هما اللي معمولهم shadowed، و all parts 1 2 3 4 5 6 7 8 يبقى 3 over ال 8. طيب number 13 ABCD is a parallelogram measure angle D 110. اول حاجه محتاج تعملها اعمل draw لباراليلوجرام، ادي A B C and D. measure angle D 110 يبقى انا عاوز measure angle C ده consecutive angle يبقى 180 minus ال 110 تبقى equal 70 degree. طب لو انا عاوز اعمل calculate للميجر angle B يبقى the opposite angle يبقى equal 110، عشان كده بقول لك اعملها draw. طيب number 14 in the triangle XYZ if measure angle Y equals 90 then XY power 2 plus YZ power 2. اول حاجه اعمل draw للتراينجل بتاعك في right angle at what؟ at Y، يبقى دي X
وادي الزي. يبقى الاكس زي ده الهايبوتنس بتاعي، فالهايبوتنس ده بعمل بلس، يبقى الاكس زي باور 2، يبقى الاكس زي باور 2 هيبقى ايكوال اكس واي باور 2 بلس واي زي باور 2، يبقى هنا اكس زي باور 2. Number 15. The sum of measure of interior angles of hexagon. طبعا مش محتاج تعمل لها calculate ب 720. طب لو انت نسيت يا مستر تعمل ايه؟ يبقى n minus 2 time ال 180. فال n هنا اللي هو 6 يبقى تعمل 6 minus ال 2 time ال 180 تبقى equal 720. Number 16. The two diagonals in the rectangles are ال two diagonals في rectangle are equal and not perpendicular. فين بقى هنا؟ parallel no, perpendicular no, equal in length okay. طب هنا equal and perpendicular لا مش هاخد equal and perpendicular، يبقى هما equal بس. okay. Number 17. The rhombus whose parameter is 60. الرhombus البارامتر بتاعته ب 60. طب هي البارامتر بتاعت الرhombus equal side multiply ال 4 like السكوير، يبقى السايد لينث ان انت تعمل 60 divide ال 4 تبقى equals 15 سنتيمتر. ده السايد لينث of rhombus. اوكي تمام. تعال نشوف next question number 18. بيقول لي هنا شباب the measure of exterior angle of regular polygon is 45. Then the number of its sides is what؟ أنا هنا الجيفن بتاعي هو الميجر بتاعت الاكستيريور. الميجر بتاعت مين؟ الاكستيريور. فكل اللي انت هتعمله هتعمل كده number of sides هيبقى equal الميجر بتاعتك ال 45 divide 360 سوري هعمل 360 ادي 360 divide ال 45. هعمل ال 360 divided مين؟ ال 45 لان ده الاكستيريور. طب لو كانت الانتيريور يبقى ال n بتاعت السايدز هي عبارة عن 360 over ال 180 minus الانتيريور بتاعتك. يبقى خلي بالي هي الميجر دي exterior ولا interior؟ لو هي exterior تعمل 360 over الميجر على طول، يبقى هنعمل ال 360 divide ال 45. لما اعملهم على الكالكوليتر 360 divided ال 45 يبقى equals 8 sides. اوكي تمام. Number 19. If triangle ABC is a right angle triangle at B، يبقى انا عندي right angle triangle at B. تمام. بيقول لي AC ادي A وادي LC. ايه ده ال AC ده اللي هو الهايبوتنس، يبقى انا كده هعمل بلس للاذر تو سايدز السكوير بتاع التو سايدز. تمام. يبقى عشان انا عاوز اعمل كالكوليت للهايبوتنس بعمل بلس، لو عاوز اعمل كالكوليت او فايندنج اوت لاذر تو سايدز يبقى انا كده بعمل ماينس. اوكي طيب. نمبر 20. هنا triangle AB dash C dash is the image of triangle ABC by rotation around A. يعني انا عندي التراينجل ده هو الايمج بتاع التراينجل ده. بص كده السي عملت تيرن بقت سي داش هنا، والبي عملت تيرن بقت هنا، صح كده؟ تمام. طب هو التيرن ده with clockwise ولا anti clockwise؟ قال لي ده anti clockwise، يبقى اول حاجه ده بوزيتيف، يبقى الروتيشن بتاعي ببوزيتيف. تمام. يبقى اول حاجه انا بعمل ديترمن للساين بتاعت الروتيشن. اعرف منين الساين بتاعت الروتيشن؟ لو هي كلوك وايز يبقى هنا نيجاتيف، لو انتي كلوك وايز يبقى بوزيتيف. طيب الميجر بقى، بص البي بقت بي هنا داش، يعني خلت الانجل دي والانجل دي، يبقى هعمل 30 بلس ال 80 يبقى ب 110. يبقى ليه ما خدتش نيجاتيف 110؟ لان انا عملت روتيشن انتي كلوك وايز. اوكي تمام. تعال نشوف next question. Complete the following.
the measure of exterior angle of equilateral triangle. قلناها فوق في الايه؟ في التشويسز، يبقى ب 120 degree. تمام. طيب لو انا جيت ل number 2 in triangle AXYZ if measure angle Y ب 90. ادي يا مستر measure angle Y ب 90، يبقى انا عندي X وادي ال Z. طب بيقول لي XZ باور 2 هيبقى equal ال XY باور 2 بلس ال YZ باور 2. تمام. the ray، فاكرين قلت ايه ray بتعمل ايه؟ يبقى bisect لل third side. if triangle XYZ is a right angle triangle at X. اهو المرة دي بقى هنعملها at X. نعمل بس بالاريزر كده، نخلي ان الانجل دي هي الاكس ونحط بقية الليترز تانية. ادي هنا الانجل بتاعتي هنا اكس، دي الرايت انجل، يبقى هنا الواي وهنا الزي. طب اكس واي ب 12، اكس واي ده ب 12 سنتيمتر، اكس زي ب 9، ايه ده ب 9، يبقى انا كده محتاج اعمل كالكوليت لده. يبقى ده كده ده هايبوتنس، يبقى تروح عامل كده واي زي، بس بدل ما تعمل باور 2 وترجع تعمل سكوير روت، اعملها مره واحده في 1 ستيب. 12 باور 2 بلس 9 باور 2 انسايد سكوير روت. يبقى تاني كان ممكن حد يقول لي هعمل ايه؟ هعمل ال سكوير واي زي باور 2 ايكوال اكس زي باور 2 بلس واي اكس واي باور 2، وبعدين اروح اعمل سكوير روت عشان اعمل فايندنج اوت لللينس بتاع اي واي زي. طب ما انا ممكن اعمل هي 1 ستيب، هي ان انا هعمل سكوير روت ل 12 باور 2 بلس 9 باور 2، يبقى ايكوال 15 سنتيمتر. اوكي. نمبر 5 the sum of measure of accumulative angles at point equals. طبعا هيبقى equals 360، ودي خدناها في الفيرست تيرم. the image of point 1 negative 1 و 2 by rotation. الانجل ادور على الانجل 90، يبقى هعمل اكستشينج الاول، تبقى 2 والنيجاتيف 1. عملت 90، دي 90 بوزيتيف، يبقى هعمل تشينج للفيرست 1. لو نيجاتيف 90 تاني باكد، يبقى هعمل تشينج للسكند 1. the number of axes of symmetry of an isosceles triangle. الايسوسيلس triangle has only one axis of symmetry. الايكويلاترال 3، الاسكالين 0. تمام. Number 8 the number of diagonals of pentagon. ايه ده؟ انا عاوز اعرف النمبر بتاعت الدياجونالز، يبقى اللوب بتاع الدياجونالز n minus 3 over L2. هو ده اللوب بتاع الدياجونالز n minus 3 over L2. فهنا بنتاجون يعني عندي 5 sides، يبقى 5 minus 3 over L2. لما اعملهم كالكوليت هيطلع معايا 5. هيقول لي في واحد تاني يرد عليا يقول لي يا مستر دول 5. جميل، انت حافظها 5. طب لو قلت لك النمبر اوف diagonals of polygon has 12 sides، هتحتار لان انت مش حافظ ال 12، فانت محتاج تحفظ اللو اكتر ما تحفظ النمبر بتاعت البنتاجون. طيب نمبر 9 the image of point 2 5 by translation 1 و 2. يبقى قلنا هنعمل بلس 2 بلس ال 1 3، 5 بلس ال 2 يبقى 7. اوكي. تمام. طيب تعال نشوف question number 10. في نمبر 10 بيقول لي هنا the line line، يبقى بيعمل ايه اللاين ده؟ parallel. شفت بقى انا وفرت عليك كتير ازاي؟ انا هحفظ 3 words بس. line ray the length of line segment. line يبقى parallel، ray يبقى bisect the third side، length of line segment يبقى equal half. Number 11 the number of axes of symmetry of rectangle. الريكتانجل has only 2 axes of symmetry. عند 2 axes of symmetry بس. خلي بالك الريكتانجل ده هنا axis of symmetry وده axis of symmetry. الدياجونالز not axis of symmetry. اوكي. طب السكوير has 4 axes of symmetry. طب الرhombus has 2 axes of symmetry. طب الباراليلوجرام has 0 axis of symmetry. طيب number 12
The square is space with a right angle. سمعت واحد قال لي استعجل كده وقال لي ايه؟ قال لي parallelogram. اقول له سوري. ليه؟ لان لما قلت لك parallelogram محتاج اقول parallelogram with a right angle and two adjacent sides are equal in length. محتاج ال two condition في parallelogram. انما هنا حط لك one condition، يبقى already في condition exist، في condition معايا موجود. مين الشيب اللي فيه condition بتاع ال two adjacent sides are equal؟ ده الرامبس. يبقى هنا هقول كده رامبس. يبقى السكوير is a rhombus with a right angle. طب لو انا غيرت خليت بدل with a right angle خليتها two adjacent sides are equal، يبقى مين الشيب اللي عنده with right angle؟ ده rectangle. يبقى تقول لي هنا square is a rectangle with two adjacent sides are equal. Number 13. Space is a rectangle whose two diagonals are perpendicular. ايه ده؟ هو الريكتانجل الدياجونالز بتاعته perpendicular؟ لا. يبقى لما الريكتانجل الدياجونالز بتاعته تبقى perpendicular it will be square. كل الحاجات والبوينتس دي هتلاقيها موجودة في السامري اللي فوق. مهمة قوي قوي البوينت دي. Number 14. If A B C D is a rhombus. انت عندك كده A B C D is rhombus. تمام. Then space perpendicular لspace. مين البربنديكولار؟ الدياجونالز. الدياجونالز اللي هو مين؟ ال AC وال BD. يبقى AC perpendicular to BD. Number 15. The quadrilateral in which only two sides are parallel is called what? Which only two sides parallel. مين اللي عنده only two sides parallel؟ الترابيزيوم او ممكن تقول عليه trapezoid. Number 16. The rhombus whose parameter is 24. احنا قلنا البارامتر بتاعت الرhombus side multiply 4. يبقى السايد نعمل 24 divide ال 4 يبقى equal 6 سنتيمتر. طيب if ABC is a triangle in which AB power 2 equal AC power 2 minus BC power 2. لا واحدة واحدة كده عندي عليا، ان معنى كده ان في عندك angle triangle. طيب ال AB power 2 هي equal، ده في minus يبقى معنى كده ان ده الهايبوتنس، يبقى ال AC ده هو الهايبوتنس. يبقى مين الرايت انجل؟ ال B. تاني انا دورت على هنا ده بلس ولا ماينس، لقيت ان ده ماينس، فيبقى ده بالنسبه لي هو الهايبوتنس. اوكي، لان الهايبوتنس هو الجريتست سايد، فهنا عندي AC باور 2 يبقى ده الهايبوتنس، يبقى الاوبوزيت انجل هي البي. اوكي تمام. تعالى بقى نخش على البروف. طيب نبدأ بقى في الاساي problem. Question number 1. In the opposite figure BC parallel to ED. Measure angle E equals 40, measure angle B equals 50. بيقول لي find measure angle BAC. طيب أول حاجة هنا أنا عندي ال BC ده parallel لل ED. يبقى أول حاجة في البروف أنا هقول كده in sense إن BC parallel to ED. طيب طالما في parallel يبقى في letter معايا يا F يا U يا Z. فهنا أنا شايف إن في letter Z. مين اللي عمل لي letter Z؟ ال EC. فهقول له كده إن ال EC is transversal. أوكي؟ تمام. يبقى therefore الانجل دي تبقى equal للانجل C. يبقى measure angle E equals measure angle C equals 40 degree واقول له ده alternate. اوكي تمام. نيجي بقى للبوينت اللي بعد كده. احنا هنا عندنا كمان التراينجل ده السم بتاعت الانجلز 180. يبقى اقول له since the sum of angles of triangle equal 180 degree. يبقى therefore the measure of angle
BAC هي 180 minus open bracket ال 50 plus ال 40 تبقى equal 9. انا كده عملت finding out للميجر اللي هي BAC. هو بيقول لي find measure BAC. اوكي؟ طيب تعالى كده نشوف question number 2. In the opposite figure measure angle X ب 90. انا عندي الانجل X دي ب 90. XZ equals 12. ال XZ دي ب 12. ZY ب 20. السايد ده ب 20. بيقول لي find the length of XY. يبقى انا عاوز اعمل calculate للسايد اللي اسمه XY. طيب انا الاول لما شفت ده كده right angle triangle يبقى قلت ده كده عندي البايثاغورس theorem. فهقول له since in measure angle X equals 90. مين السايد اللي انا عاوز اعمل له calculate او عاوز اعمل له finding اللينس بتاعته؟ هو XY. طب قبل ما اكمل محتاج تسأل نفسك الاول، هو السايد ده هو هايبوتنس ولا سايد في تراينجل؟ لا ده سايد يا مستر، لان الهايبوتنس ده الاوبوزيت للرايت انجل. يبقى انا هعمل سكوير روت وهعمل ماينس الزد واي باور 2 ماينس الزد اكس باور 2. اوكي تمام. يبقى انا هعمل كده سكوير روت الزد واي اللي هي 20 باور 2 ماينس ال 12 باور 2. طبعا هنا by using calculator يبقى equal 16 سنتي. يبقى انا كده عملت finding out للسايد لينس بتاع ال XY. اوكي تعالى نشوف question number 3. In the opposite figure ABCD is a parallelogram. Measure angle A equals 65. يبقى انا عندي ده parallelogram. يبقى اول حاجه انا محتاج اعرفها البروف بتاعي. هقول له since ان A B C D is parallelogram. يبقى therefore السايد ده هو equal للopposite side. يعني ده ب 8 يبقى هنا 8 سنتيمتر، هنا 5 يبقى هنا 5 سنتيمتر، هنا ب 65 يبقى الopposite side ب 65 degree. يبقى هقول له كده therefore ان ال AB equal ال DC equals 8 سنتيمتر and ال BC equals ال AD equals 5 centimeter and measure angle A equal the opposite angle measure angle C equals 65 degree. طب ال consecutive angle اللي هي measure angle B هتبقى equal measure angle D هيبقى equal 180 minus ال 65 تبقى equal 115 degree. تعالى بقى نشوف بقى find ايه؟ find measure angle B. عملت لها finding out خلاص. parameter of A B C D البارامتر يبقى therefore البارامتر بتاعي بتاع الباراليلوجرام هو equal ان انا باخد 2 adjacent side يبقى 8 اعمل لهم plus ال 5 times ال 2. كأني بعمل rectangle 8 plus 5 13 times 2 يبقى equal 26 سنتيمتر. اوكي ده question number 3. نيجي بقى question number 4 وده من الكويشنز المهمة جدا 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 يا شباب. بيقول لي هنا ايه؟ بيقول لي ان عندك x y z is a triangle in which xy equals 6 centimeter وال zx equals 8 centimeter وال zy equals 12 centimeter. D, O, E are the midpoints of xy and yz and xz respectively. Find the parameter of triangle DOE. أول حاجة أنا عندي البروف بتاعي همشي ستيب باي ستيب أقول له sense. أنت هتاخد 2 بوينت بس، هتاخد 2 ميد بوينت. هاخد الدي مثلا والإي، فهقول له دي ميد بوينت of x y and E mid point of x z.
يبقى انا قلت كده ان دي ميد بوينت والاي ميد بوينت، يبقى الدي اي parallel للاكس زد واي، يبقى therefore الاي دي parallel للزد واي and E D equals half ZY. طب ال ZY equals 12 يبقى هنا 6 سنتيمتر. مش محتاج بقى ان انا اقول ال D مع ال O وال O مع ال E، انا هقول له therefore likewise. يعني ايه likewise؟ يعني بنفس الستبس بتاعتي، او likewise هنا وبعدين اقول therefore اهي، نعمل بس erase دي ونعمل هنا therefore ان يبقى ال D O هيبقى parallel للX Z وال D O يبقى equal half الX Z يعني equals 4 سنتيمتر، وكمان ال O يبقى parallel للX Y and E O equal half الX Y يعني 3 سنتيمتر. كده انا عملت calculate لل 3 sides. اقدر اعمل calculate دلوقتي للبارامتر، يبقى therefore البارامتر of triangle D O E هي equal L plus 4 plus 3 يبقى equal 13 سنتيمتر. اوكي تمام. تعال نشوف question number 5. في question number 5 هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي ان انت عندك A E intersect لل D ال B at C. Measure angle A equals 40. Measure angle B equals 60. Measure angle D equals 130. Measure angle E equals 90. Find measure angle F. طيب أول حاجة أنا عندي البوليجون اللي قدامي ده عبارة عن quadrilateral وعندي كمان triangle. طيب يبقى لازم أشوف وأعرف أنا هبدأ بأني شيب من دول أو أني بوليجون من دول. لقيت إن أنا أقدر أبدأ بالتراينجل الأول. ليه؟ عشان التراينجل هو has 3 sides وفي 2 sides exist، الميجرنج exist، أما it's one angle بس هي اللي missing. يبقى أنا هقول له كده في البروف بتاعي، هقول له since أو in الأول in triangle A B C since in the sum of angles of triangle equal 180 degree. يبقى therefore measure angle ACB 180 minus open bracket ال 40 plus ال 60 يبقى equals 80 degree. طبعا انا هنا قلت ACB ليه؟ لان في C هنا وفي C هنا، فانا بعمل determine كويس قوي انا محتاج اني C. طيب بعد كده هقول له ايه؟ هقول له بقى in quadrilateral اللي هو او البوليجون بتاعي C D F E. هقول له since ان انا عندي intersection between two straight line، ان A E intersect مع ال B D at point C. يبقى therefore ان measure angle B C E equals also 80 degree عشان تبقى V O A vertically opposite angles. طيب هقول له since it is a sum of angles of quadrilateral equals 360 يبقى therefore الميجر بتاعت الانجل F equals 360 minus open bracket ال 130 plus ال 90 plus ال 80 يبقى equal معايا هنا 130 plus 90 يبقى 220 plus ال 80 يبقى 300 و 360 minus 300 تبقى 60 degree. اوكي؟ تمام. تعال نشوف question number 6. بيقول لي in the opposite figure ABCD is a quadrilateral in which measure angle A equals 90. أنا عندي الانجل A دي ب 90 وعندي بعد كده ال B 3x
والسي ب 5x والدي ب 2x. يبقى انا هعمل ايه؟ ده كوادريلاترال. يبقى انا عندي في البروف بتاعي هقول له كده since the sum of angles of quadrilateral equals 360. يبقى السم يبقى انا هعمل 3x ادي سير 4 plus ال 5x plus ال 2x plus ال 90 equals 360. وابدا اعمل collecting للاكس 3 plus 5 plus 2 يبقى هنا عندي 10x plus ال 90 equals 360. هبدا اعمل ده equation ال 90 in another side يبقى ال 10x equal 360 minus ال 90 it will be 270. هعمل divide by 10 يبقى ال value of x equals 27 degree. انا كده عملت calculate لمين؟ لل value of x. محتاج بس ازود هنا point ان اخلي بالي ممكن يطلب مني الفاليو، ممكن يطلب مني الميجر اوف انجل سي مثلا. فلو عاوز measure angle C يبقى انا بعد ما عملت finding out value of x هعملها times كام؟ times ال 5. لو عاوز دي measure angle D يبقى هعمل 2 times 27. لو عاوز measure angle B يبقى 3 times ال 27. اوكي؟ يبقى في فرق ان انا ببقى عاوز الفاليو بتاعت الاكس او ان انا عاوز measure لانجل معين. اوكي؟ طيب تعال نشوف number 7. In the opposite figure XYZL is a quadrilateral. ده كده quadrilateral. بس ده يا مستر يمشي 2 triangles. Excellent. حلو قوي. يبقى انا كده كأني عندي 2 triangle. التراينجل ده هو right angle triangle at Y. والتراينجل ده هو right angle triangle at L. جميل. طيب يبقى انا عندي كده Pythagoras theorem. يبقى انا على طول كده في البروف بتاعي هشوف هبدأ بأني تراينجل. ممكن اعمل كده سبليت للبيج بتاعتي عشان ابقى عارف ان في 2 تراينجل هعمل سولفنج ليهم. طيب اول تراينجل نبدا بمين؟ قال لي نبدا بالاكس واي زد. ليه؟ عشان في 2 سايد exist وفي 1 سايد اللي هو missing. يبقى هقول له كده in triangle x y z since in measure angle y equals 90 degree. يبقى therefore ان انا هعمل calculate للاكس زد. يبقى ده كده هعمل determine هو ده hypotenuse ولا side؟ قال لي ده hypotenuse. عشان ده opposite للرايت angle. يبقى انا كده بعمل plus لل z y power 2 plus ال x y power 2. يبقى انا كده هعمل square root ل 24 power 2 plus ال 7 power 2. ابدا بمسك الكالكوليتر بتاعتي واعمل square root ل 24 power 2 plus ال 7 power 2 يبقى equals 25 سنتيمتر. كده انا عملت كالكوليت لمين؟ للاكس زد. طيب هبدا بقى في السكند تراينجل. اقول له تراينجل اللي هو اكس زد ال. ايه الجيفن اللي عندي؟ عندي ده 15 وده انا عملت له كالكوليت ب 25 يبقى ده الميسنج سايد. يبقى ده هايبوتنس ولا سايد؟ ده سايد. يبقى هقول له برضه سنس ان ميجر انجل ال equals 90. يبقى therefore LZ equal square root ل XZ power 2 minus ال XL power 2. يبقى أنا كده هعمل ال square root ل 25 power 2 minus ال 15 power 2. يبقى أنا همسك الكالكوليتر 25 power 2 minus ال 15 power 2 يبقى equal 20 سنتيمتر. كده أنا عملت كالكوليت للسايد لينس زد والال زد. اوكي؟ طيب نخش على question number 8. بيقول لي هنا in the opposite figure E belong to DA ray. DA ray parallel to CB. انا عندي ده كده parallel للCB. يبقى انت يا مستر قلت لي لما يكون عندك parallel يبقى في letter موجود يا Z يا F يا U. انا شايف ينفع في Z. في Z هنا يا مستر وينفع في U هنا افضل. تمام. يبقى انا في البروف بتاعي هقول له كده since ان ال DA parallel لل CB and DC
is transversal. يبقى therefore الميجر angle دي هي equals 180 minus ال 70 degree. عشان ده كده U اللي هو هيديني 110، ده كده interior supplementary. يبقى انا كده عملت كالكوليت للانجل دي طلع ب 110. ايه ده؟ طب ما دي كده يا مستر ب 110 هي ايكوال للانجل اي اي بي. يبقى انا هقول له سنس ان ميجر انجل دي طلع ايكوال لميجر انجل اي اي بي equals 110، ودول كده corresponding angles اوكي. يعني عند letter F يبقى therefore ال DC parallel لل BA. يبقى ال DC ده parallel لل BA. طب انا كده عملت ده كمان parallel. طب ما كده بقى عندك each two opposite sides are parallel. يبقى therefore ان ال ABCD is a parallelogram. يبقى therefore ال ABCD is parallelogram. اوكي. طيب تعال نشوف question 9. بيقول لي هنا ايه؟ In the opposite figure triangle ABC is equilateral triangle. An equilateral triangle. طيب يبقى عندي كمان ان triangle ده طالما equilateral يبقى each angle equals 60. اوكي. تعال نكمل. BD intersect AE in C. يبقى الانجل الاوبوزيت دي هتبقى equal 60 دي VOA. انجل دي ب 130. انجل E ب 90. نقدر نعمل كالكوليت الانجل X؟ Yes of course. يبقى انا عندي البروف بتاعي هقول له كده sense ان A B C is equilateral triangle. يبقى therefore ان measure angle مش هقول له بقى each angle، انا محتاج الانجل دي بس. يبقى A C B equal 60 degree. واقول له sense ان B D intersect مع ال A E at point اسمها C. يبقى therefore ان measure angle DCE equal 60 degree. هقول له VOA. هقول له بقى since ان the sum of angles of quadrilateral equal 360. يبقى therefore ان الميجر بتاعت الانجل X equal 360 minus ال open bracket 130 plus ال 90 plus ال 60. by using calculator اقدر اطلع الانجل ادي 360 minus واعمل open bracket ما ننساش البراكت يا شباب 130 plus ال 90 plus ال 60 واعمل close the bracket يبقى equals 80 degree. اوكي تمام. تعال نشوف question number 10. بيقول لي in the opposite figure AD perpendicular to BC. يعني عامل لي right angle. AB equals 15. BD equals 9. AC equals 20. Find by proof the length of each of the following AD and DC. طب أنا هنا عندي right angle triangle، بس ده one right angle triangle؟ لا ده two right angle triangle. في right angle triangle right وفي كمان left. يبقى أنا كده هعمل البروف بتاعي أهو. تمام؟ نظبط بس اللاين ده كده. أدي البروف بتاعي. هقول له in triangle A B D. ايه ده؟ طب ليه ما بدأتش ال A D C؟ لأن ال A D C في two side missing. أنا محتاج التراينجل اللي فيه two side already exist. اللي هو ده. فهقول له كده sense إن measure angle ADB equals 90 degree. يبقى therefore ال AD ده بقى side ولا hypotenuse يا شباب؟ أيوه دي right angle. يبقى الاوبوزيت سايد ده الهايبوتنس. يبقى ده كده مش هايبوتنس، يبقى ده سايد.
يبقى انا هعمل ماينس، يبقى AB باور 2 ماينس BD باور 2. لما بنعمل ماينس يبقى هي الهايبوتنس هو الفيرست نمبر، يبقى هنا 15 باور 2 ماينس 9 باور 2. by using calculator ادي square root 15 باور 2 minus 9 باور 2 يبقى equals 12 سنتيمتر. كده انا عملت calculate للسايد ده، بقى عندي السايد ده equals 12 سنتيمتر. نخش بقى في السكند بارت in triangle ACD. مين الرايت انجل؟ ال ADC، يبقى اقول له measure angle ADC equals 90. يبقى therefore ده السايد الميسنج بالنسبه لي. طب ده سايد ولا هايبوتنس؟ قال لي ده سايد، يبقى ال CD هعمل سكوير روت وهعمل ماينس الهايبوتنس اللي هو ال AC يبقى باور 2 ماينس ال AD باور 2، يبقى سكوير روت ل 20 باور 2 ماينس 12 باور 2. وباي يوزين كالكوليتر ادي الكالكوليتر بتاعتي سكوير روت 20 باور 2 ماينس 12 باور 2 يبقى equals 16 سنتيمتر. اوكي تمام. خلي بالك الكويشنز دي مهمه جدا جدا جدا. طيب تعال نشوف question number 11. بيقول لي x is a midpoint و a of AB and xy parallel to BC. انا فاكر ان انا خدت ثيرم بتقول لي الكلام ده، بتقول لي ان انت عندك لو عندك ray، الray ده drawing from midpoint يبقى بيعمل لي bisect للثيرد سايد. يبقى انا عندي البروف بتاعي اهو. هقول له sense ان الاكس midpoint of AB and x y parallel to BC. يبقى therefore ال y is midpoint of AC. تمام. طب ما هو نفس الكلام الناحية التانية، هقول له sense ان ال y midpoint، او مش محتاج بقى اقول ان y midpoint تاني، انا خلاص انا عملت لها already written كتبتها. يبقى انا هنا هقول ان ال y sense اهي ان ال yz parallel لل BC، يبقى therefore ال z هي كمان midpoint of XAD. يبقى هنا عندي sense ان ال y midpoint of AC دي كده A وال Z midpoint of AD، يبقى therefore ال YZ هتبقى equal half ال DC. ال DC ب 8 يبقى هتبقى 4 سنتيمتر. اوكي؟ تمام. طيب تعال نشوف question number 12. Question number 12. In the opposite figure, A, B, C, D is square. E belong to BC. يبقى أنا عندي هنا ده square. ال BC equal ال EC. وعندي كمان ال AC parallel to DE. Prove that in ال ACED is a parallelogram. طيب البروف بتاعي تعالى كده نمشي ستيب باي ستيب. ايه اللي جيفن اللي عندنا؟ اول حاجه جيفن ان انا عندي A B C D is square، يبقى sense ان A B C D is square، يبقى therefore ال AD ده هيبقى parallel لل BC، يبقى A D parallel to BC. طب انا قايل لك ان ال E belong لل BC، يبقى therefore ال A دي هتبقى parallel to EC. يبقى ال A دي ده
هيبقى parallel للاي سي. طب وهو قايل لي هنا ان عندك الاي سي parallel to DE، يبقى therefore ال ACED is a parallelogram. ليه؟ عشان بقى عندك each two opposite sides are parallel. طب حد هيسألني هيقول لي طب هي ليه BC equal CE؟ هي ليه محطوطة هنا؟ قال لي جميل جدا، عشان ممكن حد يقول لي ان بنعمل واي تانية ان ABCD is square، يبقى عندي السايد ده هو equal السايد ده. طب طالما السايد ده equal السايد ده والسايد ده كمان parallel للسايد ده، فاحنا قلنا هنا ان AD والE belong للبي سي، يبقى ال D هيبقى parallel كمان للإي سي. وعندك ال AD equal للبي سي والبي سي equal للسي اي، يبقى ال AD equal للإي سي. اوكي؟ تمام. يبقى كده خدت فكرة ان انا خدت ان each two opposite sides are parallel، وكمان في two sides parallel and equal. طيب تعال نشوف question number 13. In the opposite figure ABCD is a rhombus. أنا هنا عندي ده rhombus. Measure angle ABD equals 65. Find measure angle A with the proof. أول حاجة أنت عندك ده rhombus، يبقى البروف بتاعي أهو. هقول له sense إن A B C D is rhombus. طالما ده rhombus يبقى therefore ان all sides are equal، يبقى معنى كده ان ال AD ده هو equal ال AB، ال AD equal ال AB، يعني ده بقى isosceles triangle، يبقى الانجل اللي هنا equal الانجل اللي هنا، يبقى therefore measure angle ADB equals measure angle ABD equal 65 degree. طب هو بيقول لي find measure angle A، يبقى therefore measure angle A هي equals 180 minus open bracket ال 65 plus ال 65 يبقى equal 50 degree. اوكي؟ تمام. تعال نشوف question number 14. بيقول لي in the opposite figure measure angle B equals 90 degree. D belong to AB. طب يبقى انت عندك right angle triangle at B، بس ده مش right angle triangle one triangle، ده فيه two triangle. فين هما؟ اهو A B D C و D B C. صح، تصدق؟ تمام. ال AD equal 11، البارت ده بس كده equal 11، وال BC equal 12 وال DC equal 13. بيقول لي find the length of each of DB and AC with proof. طيب البروف بتاعي أول حاجة هنا عندك إيه؟ هنبدأ ب triangle. مين التراينجل اللي نبدأ بيه؟ قال لي ناخد التراينجل DBC. ليه؟ عشان في one side missing، يبقى ال BDC التراينجل ده. أوكي؟ هنقول له since in measure angle B equals 90، يبقى therefore ال BD side ولا hypotenuse؟ لا يا مستر سايد، يبقى بنعمل ايه يا شباب؟ ماينس. مين الهايبوتنس؟ الدي سي، يبقى دي سي باور 2 ماينس البي سي باور 2، يبقى انا هعمل سكوير روت ل 13 باور 2 ماينس 12 باور 2، وباي يوزين كالكوليتر ادي سكوير روت 13 باور 2 ماينس 12 باور 2 يطلع معايا equal 5 سنتيمتر. اوكي؟ يبقى السايد ده ب 5. تمام. نبدأ بقى نشوف التراينجل اللي هو ال ABC. ايه الجيفنز اللي عندي اللي هنا؟ أول حاجة measure angle B equals 90. ادي ال B دي ب 90. فين السايد بتاعتي؟ ال AB ده ب 16 مش ب 15 بقى خلاص. وعندي السايد ده ب 12، ده الميسنج سايد. طب ده سايد ولا هايبوتنس؟ قال لي لا ده هايبوتنس، يبقى therefore
ال AC equal square root لل AB power 2 plus ال BC power 2. وبرضه by using calculator هنبدأ نعمل ال 16 power 2 plus ال 12 power 2. يبقى دي square root 16 power 2 plus ال 12 power 2 يبقى equal 20 سنتيمتر. اوكي؟ تمام. next question. شباب ايه؟ بيقول لي in the opposite figure عندك هنا ال AB parallel to DC وال AC intersect مع ال BD at M. Measure angle DAC equal 30 degree. Measure angle DBC equals 40 degree. Measure angle AMB equals 70 degree. Prove that إن ال ABCD is a parallelogram. يعني هل هو ده قال لي عليه إن هو parallelogram؟ لا. أنا هنا محتاج أعمل ده proof إن ده parallelogram. طيب نعمل إيه يا شباب؟ قال لي أول حاجة أنت عندك ده parallel لده. صح؟ تمام. هل يا ترى في letter هنا معايا؟ لا. مفيش letter لا Z ولا F ولا U. صح؟ تمام. ال AC intersect مع ال BD at M. يبقى أنا هنا عندي الدياجونالز دي عاملة intersect في point M. يبقى هنا في angle ب 70. نقدر نعمل finding الانجل دي؟ طبعا. يبقى أنا هقول له sense إن measure angle AMB equals 70 degree. يبقى therefore measure angle AMD equal 180 minus L70 يبقى equals 110 degree. اوكي؟ تمام. طب دي 110 نقدر نعمل finding الانجل دي؟ يبقى انا اقول له sense ان measure angle DAM equal 30 degree. يبقى therefore measure angle ADM equal 180 minus L30 plus L110 degree equal 40 degree. ايه ده؟ دي طلعت دي 40. في واحد تاني قال لي يا مستر طب ما كنا ممكن نجيب 40 دي من غير ما نعمل minus 180. اقول له ازاي؟ هيقول لي يا مستر عشان دي exterior angle من التراينجل ده. اقول له excellent. يبقى دي بتاعت السم بتاعت two non adjacent angle. فعندي دي ب 30 هعمل 70 minus 30 يبقى equal 40. طب ليه احنا عملنا دي؟ اقول له عشان ديت بقت equal لدي دلوقتي ودول كده alternate. يبقى انا هقول له sense ان measure angle ADM equals measure angle MBC equal 40 degree وهنا alternate. يبقى therefore ان ال AD parallel to BC. وانت قايل لي في الجيفن ان ال AB parallel to DC. فبقى عندك each two opposite sides are parallel. يبقى therefore ال ABCD is parallelogram. اوكي؟ تمام. طيب تعال نشوف next question. بيقول لي هنا in the opposite figure ABCD is a pentagon in which measure angle A equals 110, measure angle B equals 120, measure angle E equal 115, measure angle D equals 90 degree. Find with proof measure angle C. طيب أول حاجة أنا هنا عندي في proof إن ده pentagon. يبقى السم بتاعت الانجلز ب 540. يبقى sense إن ال A B C D is a pentagon. يبقى therefore the sum of angles of pentagon equals 540.
يبقى therefore ان الميجر بتاعت angle C equal 540 minus of bracket. هعمل السم بتاع ال 4 angles، يبقى ال 120 plus ال 110 ال 115 plus ال 90 وابدا اعمل using calculator وابدا اعمل لهم calculate. اوكي؟ طيب تعالى نشوف question number 17. يقول لي هنا في number 17 the ratio among the measures of angles of a quadrilateral is 2 to 2 to 3 to 5. Calculate the measure of the biggest angle. طيب أول حاجة ده quadrilateral، يبقى عندي 4 angles، يبقى أنا هعمل first to second to third to fourth. أوكي؟ بعد كده هبدأ أحط الريشيو بتاعتي 2 to 2 to 3 to 5. طب الريشيو بتاعت الكوادريلاترال السم بتاعت الانجلز ب 360، يبقى انا هعمل التوتال السم واعمل دول بلس 2 بلس 2 4 بلس 5 9 بلس 3 يبقى 12، وهنا under 12 يبقى 360. انت عاوز تعمل كالكوليت لمين؟ للبيجست، يعني للريشيو 5. يبقى الفورث انجل الميجر بتاعتها او الاكس هتبقى equal ال 5 times ال 360 over ال 12. لما اعمل 5 times ال 360 over 12 تبقى equals 150 degree. اوكي؟ تمام. تعال بقى نشوف في السكوير لاتك او اللي هو الكوردينيت بلان. بيقول لي draw the image of triangle ABC where A 1 1 B 3 4 C 5 2 by reflection in Y axis. أول حاجة دايما أنا بحب كده أروح جاي أعمل الأول لاين. هنا هعمل اللاين بتاعي أهو، وأعمل تيبل. أنا هعمل تيبل، التيبل ده فيه بوينت وفيه ايمج. يبقى أول حاجة أنا هعمل بوينت وهعمل الايمج. البوينت بتاعتي اهي اللي هي فيها A 1 1 ال B 3 و 4 ال C بقى عندي 5 و 2. الايمج انا عاوز ريفليكشن in Y axis، يبقى هعمل تشينج للإكس للساين اوف إكس، يبقى ال A داش نيجاتيف 1 1، ال B داش تبقى نيجاتيف 3 و 4، ال C داش تبقى نيجاتيف 5 و 2. هبدأ بقى أعمل الكوردينيت بلان بتاعتي، الإكس أكسس والواي أكسس أهو، وأبدأ أحط النمبرز بتاعتي. ادي النمبرز 1 وهنا 2 3 4 5 6 7 and so on. هنا negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 negative 6 and so on. 1 2 3 4 5 6 7 and so on. negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 and so on. خلي بالك انا ما سبتش اي لاينز. ال A11 هبدا احط البوينتس الاول 1 up to 1، ادي البوينت بتاعت ال A. ال B 3 up to 4، ادي ال B. ال C 2 ادي ال 5 up to 2، ادي ال C. هبدا اعمل ماتشنج بال A وال B وال B وال C وال C وال A. كده انا عملت البوينت بتاعتي. طيب عاوزين بقى كمان نعمل الايمج بتاعتنا بتاعت البوينت ال A داش نيجاتيف 1 و1، ادي ال A داش. ال B داش نيجاتيف 3 و4، ادي ال B داش. ال C داش نيجاتيف 5 و2، ادي ال C داش. وابدا اعمل لهم ماتشنج. كده هلاقي نفسي ان انا عملت ريفليكشن ان Y axis. اوكي؟ طيب تعال نشوف next one. هنا برضو عاوزين نعمل الايمج بتاع triangle whose vertices A
4 و4 B 4 و2 LC 5 1 C 1 و2 then find the image by translation x minus 4 y minus 2. أول حاجة هعمل التيبل بتاعي، ادي البوينتس وادي هنا الايمج بتاعتي. البوينتس ادي ال A 4 و4 ال B 4 و2 ال C 1 و2. هنا الترانسليشن هعمل البلس، هعمل ادنج البوينتس بتاعتي اللي هو مديهاني جيفن، يبقى نيجاتيف 4 ونيجاتيف 2. يبقى الاي داش لما اعمل 4 بلس نيجاتيف 4 يبقى 0 و4 بلس نيجاتيف 2 يبقى 2. البي داش هعمل 4 بلس نيجاتيف 4 0 و2 بلس نيجاتيف 2 يبقى 0 برضه. السي داش هتبقى 1 بلس نيجاتيف 4 هيطلع معايا بنيجاتيف 3 و2 بلس نيجاتيف 2 يطلع معايا هنا ب0. هبدأ أعمل اللاينز بتاعتي الإكس أكسس والواي أكسس، أدي الواي أكسس وأدي هنا الإكس أكسس. وبعدين هبدأ أحط البوينتس بتاعتي، أدي 1 2 3 4 5 6 7 and so on. negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 negative 6 and so on. 1 2 3 4 5 6 7 and so on. negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 and so on. البي البوينتس بتاعتي الاي 1 و 4 4 و 4 سوري، ادي 4 اب لل4 ادي الاي. البي 4 و 2 4 اب تو 2 ادي البي. السي 1 و 2 ادي 1 اب تو 2 ادي كده السي. هبدأ أعمل ماتشنج للبوينتس كده، عملت التراينجل. هحط الايمج بقى بتاعتي، الايمج بتاعتي الاي داش 0 و2 ادي الاي داش. البي داش 0 و0 يبقى هنا كأنها هي دي البي داش. السي داش نيجاتيف 3 و0 ادي السي داش. هعمل ماتشنج هلاقي نفسي بعمل ماتشنج بس لان ده اوريدي written او اعمل له درو. طيب تعال نشوف question number 20 اخر question معانا. هنا الدرو لاين segment AB. انا هنا عاوزك تعملي درو بس اللاين segment AB where A 5 و0 will be 0 4. Then find its image by rotation about the origin point with the angle of measure negative 90. أول حاجة هعمل التيبل بتاعي، هادي البوينت وادي الإيمج. ال A 5 و0 ال B 0 و4. الإيمج أنا هنا عاوز روتيشن بميجر أنجل نيجاتيف 90. يبقى أول حاجة هعمل ريبليس يبقى 0 و5 وأعمل تشينج للساين أوف سكند. ال B داش هعمل برضو تشينج يبقى 4 و0 وأعمل تشينج للساين أوف سكند 1 أو second coordinate اللي هي الزيرو، بس الزيرو not positive and also not negative فمش هغير الساين بتاعت الزيرو. هبدأ أعمل الكوردينيتس بتاعتي أدي x axis وأدي y axis، أدي ده ال x وده ال y. هبدأ أحط البوينتس أدي 1 2 3 4 5 6 7 هنا negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 negative 5 and so on. 1 2 3 4 5 6 and so on. negative 1 negative 2 negative 3 negative 4 and so on. طيب هنا ادي يا مستر ال A 5 و 0 5 up to 0. ايه ده يعني 0 يعني هنا في the same place ده ال A. طب ال B 0 4 0 up to 4 ادي ال B بتاعتي. هبدأ أعمل ماتشنج ما بين البوينتس بتاعتي اللي هي ال A وال B بس. طيب بعد كده هحط داش 0 ونيجاتيف 5 يبقى أنا محتاج نيجاتيف 5. هعمل ماتشنج كده ادي كده ال A داش. ال B داش 4 و 0 4 up to 0 يبقى هنا ال B داش. هبدأ أعمل ماتشنج أهو كده
البلاين ده عملت له روتيشن بانجل نيجاتيف 90. بكده نكون خلصنا مراجعة الجيومتري. اتمنى ان انا اكون وفقت فيها معاكم، سامحوني لو في اي خطأ، ده من الشيطان. ان شاء الله اشوفكم السنة الجاية في بريب 2. اتمنى لكم التوفيق، كل سنة وانتم طيبين. Goodbye and good luck.